هنعمل بقى الزيتون. الزيتون تفاحي زي ما حضراتكم شايفين كده، شكله غريب شويه ليه؟ علشان انا من امبارح شقاه علامه الزائد دي. طيب انا لو مش عايزه اعمل علامه الزائد ديت هعمل ايه؟ همسك الزيتونه كده وبظهر سكينه تقيله او بالشاكوش بتاع المطبخ هروح يا دوب تكه كده، تكه كسره واحده بس، اسمها ان احنا بنكسر الزيتون، يا اما بنخليه اربعه بالشكل ده كده. طيب حطيته في مصفى من امبارح ورحت رش عليه كوبايه ملح. ايه فايده الملح دي؟ هو بدا ان هو يدوب معانا اهو، وبينزل العصاره بتاعته كلها او الميه بتاعته. الميه دي هي مراره الزيتون. حد كده لما يجي يخلي الزيتون ليه؟ انا فتحت عليه استوى وطعمه حلو جدا، بس في سنه مراره. سنه المراره دي اللي احنا نزلناها امبارح في المصفى، اللي احنا نزلناها امبارح في المصفى. يعني حطينا الزيتون في مصفى بعد ما غسلناه وفتحناه وشقيناه كده، ورحنا حاطينه ورشينا عليه كوبايه من الملح، خد المراره كلها من الفتحه اللي احنا عملناها علامه الزائد دي، خد المراره كلها ونزل وبقى عندنا بالشكل ده. طيب هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هتنزل المقادير بتاعتنا عشان ابدا ان انا اجمعه في بطرمان. بطرمان بتاعه حلو كده اهو، وعندنا برضو الفلفل البلدي. هو المفروض الفلفل البلدي بيبقى اصغر من كده، ده مش بلدي، بس هو المفروض يبقى يعني اللي لقيناه هو ده البلدي، لسه مش منتشر قوي. شلت برضو العنقود بتاعه وما شقتهوش من هنا، سايباه سليم. طيب مخلل الزيتون الاخضر، عندنا 2 كيلو زيتون اخضر تفاحي عاملينه علامه زائد كده وسايبينه قبلها بيوم في مصفى وتحتيه بوله او طبق وعليه رشه كوبايه ملح. معانا ايه كمان؟ كوبايتين فلفل احمر حام مفروم، كيلو جزر مبشور، كيلو ليمون معصور، عصير ليمون. طيب هو انا ده بالنسبه لي انا هيبقى كتير لو انا عامله مخلي الليمون وفي نفس الوقت عندي ميه من اللي نزلت من الليمون اقدر استخدمها. اه طبعا تقدري تستخدميها، اه طبعا تقدري تستخدميها. ممكن ما نعصرش الليمون ده ونروح واخدين الميه اللي سلقنا فيها الليمون اللي نازل منه العصاره كلها، منها ميه نزود بيها المخلل وفي نفس الوقت خدنا عصاره الليمون اللي فيها خللنا بيها، يبقى احنا كده ضربنا عصفورين بحجر واحد. طيب معانا ايه كمان؟ زيت وملح. الملح طبعا اللي احنا حاطينه في الميه المتبرده اللي احنا سايبينها. طيب تعالوا بقى دلوقتي نعمل التجميعه بتاعتنا. هعمل ايه؟ ادي عصير الليمون، وخلوا بالكم عصير الليمون دوت اللي احنا عصرناه انا محتفظه بالقشر بتاعه علشان ده اللي هقفل بيه البطرمان لحد ما يستوي. هقفل بيه البطرمان واكتمه خالص كده لحد ما يستوي. حطينا عصير الليمون، ادي الفلفل الحامي بالشكل ده كده، الجزر يطلع بقى معانا بطرمان، يطلع اتنين زي ما انتوا عايزين. بالشكل ده كده هحط ايه كمان؟ هحط زيت، ده غير الزيت اللي هتحط على الوش هقفل بيه البطرمان، يعني كوباية زيت كده. خلطت الزيتون بالجزر بالفلفل بالزيت. طيب هو المفروض ان احنا حاطين ملح في المقادير علشان نملح الزيتون بتاعنا. طب ما احنا حاطين ملح في الميه وظبطين الميه بتاعتنا تمام وزي الفل. طيب لو احنا عايزين ملح زياده سنه، الزيتون اصلا اللي احنا حاطين عليه رشه الملح ديت او كوبايه الملح في منها داب ونزل وفي منها لسه بواقي. بصوا شكل الزيتون بتاعنا عامل ازاي عشان بس البوله صغيره، بس لا احاول احط كله مع بعضه بالشكل ده كده. فعلا حطينا جزء من الليمون وجزء الزيتون والجزر، وادي طبقه من الفلفل الحلو بتاع، وارجع احط كده. ليه عملت كله على بعضه؟ انا كان ممكن ان انا احط طبقه زيتون ورحت حاطه طبقه جزر والكلام ده كله، لا. طب ما هو ادي الجزر مع الزيتون مع الفلفل الحامي، بصوا حلويات حلويات يعني بالشكل ده كده. واروح حاطه شويه من الفلفل، الفلفل انا قلت شايله العنقود بتاعه ومش شقاه من النص بالشكل كده اهو كده، واروح عامله كده. شايفين العصاره اللي نزلت كلها دي؟ دي بقى الليمون والزيت اللي احنا عملناه بالشكل ده كده، واروح حاطه طبقه من الفلفل. ممكن دول نعملهم في بطرمان صغير، بس هاخد حبه من العصاره بتاعته كده. بالشكل ده كده تمام. بعمل ايه بقى دلوقتي؟ اروح عامله كده
نعم، قفلت من فوق، قفلت من فوق بقشر الليمون علشان ما ادخلش بكتيريا. وادي كده الميه. طيب الميه الدافيه او الميه اللي هي اللي بردت اللي هنحطها للزيتون مش عايزاها توصل لهنا. ليه؟ احنا شويه كده لو تاني يوم هنلاقيها بدات ان هي تزيد تاني. وخلوا بالكم لما نيجي نحطه على رخامه المطبخ نحط تحتيه طبق، نحط تحتيه طبق، لان مهما نكون قافلينه هنلاقي ان هو هتلاقوا بقى بدا يطلع شويه زيت كده، بدا يطلع شويه ميه. بص اهو كده لحد هنا بالشكل ده كده. وديني قفلت اهو من فوق بقشر ليمون، اكبس كده بقشر الليمون بالشكل ده كده. عايزه زيت يا شباب؟ بصوا انا قفلت البطرمان خالص اهو لاخره بقشر الليمون علشان ما ادخلش اي هواء او اي حاجه يخلي الليمون الزيتون بتاعنا ان هو يعفن او يعمل طبقه بيضه من على الوش. نقفل كده اهو ونحط على الوش شويه الزيت اللي هيقفلوا لنا مع الليمون كمان علشان اي هواء ولا اي حاجه دخل ما يبداش ان هو يبوظ. طيب بنبدا يا نونا لما نيجي نفتح البطرمانات بتاعه المخلل بنلاقي طبقه بيضه على الوش. الطبقه البيضه دي اللي احنا بتحصل ديت هتبقى في القشر بتاع الليمون نفسه. حتى لما نيجي نفتح هنروح شايلين الطبقه اللي على الوش دي ونروح مختبرين تسويه الزيتون من تحت. شويه زيت يا شباب نقفل البطرمان بيه. وادي كيس الثلاجه معانا اهو، نتنيه اتنين كده بالشكل ده كده. نجيب بطرمان صغير نحط فيه ده. بقى عندنا واحد بفلفل، والناس اللي ما بتحبش كفايه اول فلفل اللي موجود فيه ممكن ما نحطلهاش التاني بفلفل اهو بالشكل ده كده. نعم سمع. علشان اللي عندها بطرمان كبير وعملت الكميه وطلعت قليله هتقولي مثلا طب انا الكميه بقيت المساحه بتاعت البطرمان دي هقفلها ازاي او هقفلها بايه؟ هقول لك حالا. بصوا كده ادي هنا اهو عشان ده نقفله، ادي حبه الزيت اللي على الوش. بقت الكميه الباقيه من الميه زيت كده. واقفل البطرمان كويس جدا. بسم الله الرحمن الرحيم بالشكل ده ونضفه. كده واروح ماسكه كده بسم الله الرحمن الرحيم نفس النظام علشان الزيت والتتبيله وكله يمشي مع بعضه. اهو بقى عندنا احلى بطرمان زيتون. طيب نيجي هنا بطرمان يا نونا عندي كبير وكميه الزيتون اللي فاضله قليله، هعمل ايه؟ حاجه بسيطه جدا. عملنا كده وهروح جايبه قشر الليمون الباقي، طبعا اكيد مش هيملالي البطرمان. طيب هعمل ايه يا نونا؟ حاجه بسيطه جدا. لا اله الا الله. هروح ماسكه قشر الليمون حطاه على الوش زي الطبيعي اللي انا المفروض اصلا هعمله، وهروح جايبه كيسين تلاجه هوريكم هعمل بيهم ايه. بصوا كده ادي حبه الزيت اللي على الوش اللي انا عايزاه، وادي قشر الليمون اهو اللي هقفل بيه فوق الزيتون كله. بصوا انا كده دريت كل الزيتون اللي فاضل اهو، واضغط كده علشان يبقى كله مديل. البطرمان كبير وكميه الزيتون قليله، انا حطيت الزيتون ورحت حاطه شويه الزيت وقفلت بقشر الليمون اللي فاضل، ورحت ماسكه كيسين ضغطاهم ومغطيه بيهم الوش علشان بعد كده لما اغطي من فوق يبقى مفيش تهويه تدخل للزيتون اللي تحت زي ما حضراتكم شايفين كده.